هذا أمري عليك فاعمل به ابن الروح. أيقن بأن الذي يأمر الناس بالعدل ويرتكب الفحشاء في نفسه إنه ليس مني ولو كان على اسم من الإنسان. لا تنفس بخطايا أحد ما دمت خاطئا، وإن تفعل بغير ذلك ملعون أنت وأنا شاهد بذلك من الوجود. كيف نسيت عيوب نفسك واشتغلت بعيوب عبادي؟ من كان على ذلك فعليه لعنة من ابن الروح. لا تفتخر المسكين بافتخار نفسك، لأني أمشي قدامه وأراك في سوء حالك وألعن عليك إلا بذلك من الإنسان. لا تتعدى حدك ولا تدعي ما لا ينبغي لغيرك. أسجد لطلعة ربك ذو القدرة والاقتدار يا ابن العماء. أدعوك إلى البقاء وأنت تبتغي الفناء. بما أردت عما نحب وأقبلت إلى ما تحب ابن الروح. خلقتك عاليا، جعلت نفسك دانية، فصعد إلى ما خلقت من البشر. قدرت لك من شجر الأبهى الفواكه الأصفى. كيف عرضت عنه ورضيت بالذي هو أدنى؟ فارجع إلى ما هو خير لك في الأفق الأعلى يا ابن الروح. حق عليك كبير لا ينسى، وفضل بك عظيم لا يخشى، حبي فيك موجود لا يغطى، ونور لك مشهود لا يخفى يا ابن المنظر الأعلى. أودعت فيك روحا مني لتكون حبيبا لي، لما تركتني وطلبت محبوبا سوائي ابن الروح. لا تطلب مني ما لا نحبه لنفسك، ثم ارضى بما قضينا لوجهك، لأن ما ينفعك هذا أن تكون به راضي من الإنسان. اكفي بنفسي عن دوني، ولا تطلب معينا سوائي، لأن ما دون أنك فيك أبدي من النور. انسى دوني وآنس بروحي، هذا من جوهر أمري فاقبل إليه ابن البيان. وجه بوجهي وعارض عن غيري، لأن سلطاني باق لا يزول أبدا، وملكي دائم لا يحول أبدا. وأن تطلب سوائي لن تجده، لو تفحص في الوجود سرمدا أزي من الإنسان. أنت ملكي وملكي لا يفنى، كيف تخاف من فنائك وأنت نوري ونور لا يطفى؟ كيف تطرب أطفائك وأنت بهائي وبهائي لا يغشى؟ وأنت قميصي وقميصي لا يبلى؟ فاسترح في حبك إياي لكي تجنف الأفق الأعلى من الروح. خلقتك غنيا كيف تفتقر، وصنعتك عزيزا بما استذل، ومن جوهر علمي أظهرتك لما تستعلم عن دوني، ومن طين الحب عجنتك كيف تشتغل بغيري؟ فارجع البصر إليك لتجدني فيك قائما قادرا مقتدرا قيما ابن الوجود. صنعتك بآلة قوتي وخلقتك بآلام قدرتي، وأودعت فيك جوهر نوري، فاستغني به عن كل شيء، لأن صنعي كامل وحكمي نافذ، لا تشك فيه ولا تكن فيه مريب ابن الوجود. مشكاتي أنت ومصباحي فيك، فاستنر به ولا تفحص عن غيري، لأني خلقتك غنيا وجعلت النعمة عليك بالغ ابن البيان. حصني أنت فادخل فيه تكون سالما، حبي فيك فاعرفه منك لتجدني قريبا من الوجود. حبي حصني من دخل فيه نجا وأمن، ومن أعرض غوى وهلك من الروح. ما قدر لك الراحة إلا بإعراضك عن نفسك وإقبالك بنفسي، لأنه ينبغي أن يكون افتخارك باسمي لا باسمك، واتكالك على وجهي لا على وجهك، لأني وحدي أحب أن أكون محبوبا فوق كل شيء من البشر. إن تحب نفسي فاعرض عن نفسك، وإن ترضى فاعمد عن رضائك، لتكون في فاني وأكون فيك باقي من الوجود. ابن الوجود، رضوانك وحبي وجنتك وصلي، فادخل فيها ولا تصبر، هذا ما قدر لك في ملكوت الأعلى وجبروت ابن الوجود. أحببني لأحبك، إن لم تحبني لن أحبك أبدا، فاعرف يا ابن الإنسان. أحببت خلقك فخلقتك، فأحببني كي أذكرك، وفي روح الحياة أثبتك من الإنسان. كنت في قدم ذاتي وأزليتك يونتي، عرفت حبي فيك خلقتك، وألقيت عليك مثالي، وأظهرت لك جمال ابن الروح. أحب الأشياء عند الإنصاف، لا ترغب عنه أن تكون لي راغبا، ولا تخفى منه تكون لي أمينا. وأنت توفق بذلك أن تشاهد الأشياء بعينك لا بعين العباد، وأن تعرفها بمعرفتك لا بمعرفة أحد في البلاد. فكر في ذلك كيف ينبغي أن تكون، ذلك من عطيتي عليك وعنايتي لك، فاجعله أمانك ابن الروح. في أول القول املك قلبا جيدا حصنا منيرا، تملك ملكا دائما باقيا أزلا قديما، هو البهي أبهى، هذا من نزل من جبروت العزة بلسان القدرة والقوة عن نبينا من قبل. وإنا أخذنا جواهره وأخمصنا قميص الاختصار، فضل على الأحبار ليوفوا بعهد الله ولا يؤدوا أمانتي في أنفسهم، وليكونن بجوهر التقى في أرض الروح من الفائزين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. اللهم استغفر.